دي غازي، الصفرا دي غازي. يا اسطى او ما اعرفش يا اسطى، ده الحياة اصعب من اللي انت مصوره. طب ما انا قايلك كده، ده اللي كان الناس منزلها على الجروب وانا مصورها. ممكن تقعد هنا. من الحز ده ممكن تقعد هنا. كده يا باشا. زراعيه على كده. ليه؟ تعالى يا، تعالى خش كده.